معها ومع أبنائها ومع بناتها في المجال الرياضي. وبالمناسبة نجدد له الشكر على الخدمات التي أسداها للجمعية الرياضية مدرسة والذهب، وعلى المجهودات التي بذلها في سبيل إنجاح المشاركات الرياضية لهذه المدرسة. ونتمنى من الإدارة باسمنا جميعا وباسم الجمعية الرياضية، وهذا مطلب ألح عليه وسأنفذه مهما كانت الظروف ومهما كانت الردود، أن نقيم هذه السنة بحول الله دوري يسمى بدوري الأستاذ محمد نجيب الخلقي، وهذه السنة سنحافظ عليها كما حافظنا على باقي الأنشطة والبرامج. وشكرا مرة أخرى للأستاذ محمد نجيب الخلقي. بعد هذه الكلمة نمرر الكلمة للأستاذ محتفى به والمكرم الأستاذ محمد نجيب الخلقي الحاج ليتحدث لنا في سطور أو في كلمات عما يخالجه وعما يشعر به وعما يحس به وهو يغادر أسوار هذه المدرسة. فليتفضل مشكور سي نجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. تحضير الاخر. بسم الله الرحمن الرحيم. في بداية كلمتي لكم أخواتي وإخواني رفاق الدرب، أطر مدرسة وادي الذهب، وضيوفنا الأعزاء، لكم مني الشكر ألفا على حضوركم وتنظيمكم لهذا الحفل التكريمي بمناسبة تقاعدي عن مهمتي في ميدان التربية والتعليم. وقبل أن أسترسل في تلاوة ما هيأته في كلمتي، أصدقكم القول أنني تأثرت بالغ التأثر لما سمعته من مداخلات عبرت عن المودة والمحبة وجميل الدعاء، وهذا شيء لا يعد من المفاجآت بالنسبة إلي، لأنني أحسست أن ما قيل في حقي من طرفكم كانت تنطق به قلوبكم بدل شفاهكم، وهو تعبير عما يلج في خاطر جميع الحاضرين ومن تعذر عليه الحضور كذلك. أخواتي إخواني، لقد تشرفت طيلة هذه السنوات العشر السمان بالعطاء والمحبة والخير أن أعمل معكم بهذه المؤسسة الميمونة. وأذكر وأتذكر من غادرها إما متقاعدا أو متنقلا، وأدعو لهم بالتوفيق والصحة وحسن الخاتمة. وأخص بالذكر الأساتذة مصطفى الشلي وأستاذ الشريف المصباحي وأحمد الجنوي ومحمد الشقيفي والأستاذ علي بن عياد والأستاذ مصطفى القريشي والأستاذة حليمة الميمي ومنى الخمري. لا أجد قولا أحسن لأرد على مشاعركم الجميلة نحوي واحتفالكم بي إلا قول الشاعر: محبتكم أيها الأهل طير يحط على كتفي هكذا، كالهدية من لا مكان، يباركني وأراقب نفسي لكي لا يخاف، أريد له أن يظل هناك، فقد علم الله كم طار حتى أتاني، وكم في الطريق نجا من هلاك. لقد عشنا سويا في رحاب هذه المؤسسة
أوقاتا جميلة زاهية ملؤها المحبة والتآزر ونكران الذات بفضل وجود نخبة من نساء ورجال التعليم المميزين بكفاءتهم وانضباطهم وإنسانيتهم من أجل لعب دورنا الهادف إلى بناء أجيال طموحة مكتسبة للتعلمات الأساسية والمهارات الضرورية والقيم الجمالية والإنسانية. وقد تجلى هذا التعاون والتآزر في عدة محطات ومناسبات، وأذكر جيدا وأقدر سابقا ما نلته منكم من حفاوة وكرم وسند عندما حللت بينكم سنة 2007 وما قدمتم لي من مساعدات معنوية يحتاجها كل وافد جديد، كما لا أنسى وقوفكم إلى جانبي عندما عانيت من وعكتي الصحية التي تعرضت لها سنة 2014. في مثل هذه المناسبات السعيدة وجب علينا أن نذكر بعد فضل الله فضل والدينا وما بذلوه من أجلنا من أجل بلوغ أهدافنا، فهذا التكريم فهو لهم أيضا. وقبل الختام أوصيكم بمدرسة وادي الذهب خير، وأوصيكم بتلاميذ وتلميذات وادي الذهب خير، وأوصيكم ببعضكم خيرا. إلى السيد محمد العلوي أوصيك بأساتذتنا وساداتنا خيرا، شد عضدك بهم، شد عضدك بهم وأوصيهم بك خيرا. وأحب أن أشكر جزيل الشكر أخ محمد إسماعيل العلوي. فين هو؟ إسماعيل العلوي، نسيتي سميتو؟ أشكر الأخ محمد إسماعيل العلوي على ما قدمه لمدرسة والذهب من سند وتضحية، وعلى ما خصني به من تقدير واحترام. وخير ما أودعكم به هو قولي لكم أنني بوداعي لكم في الحقيقة لا أودع إلا نفسي، لأنني جزء منكم. أما وصيتي الأساسية لكم فهي التي يتعدى مداها حدود هذه الدنيا الفانية. أوصيكم بما أوصى به نبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحبه أبا ذر الغفاري قائلا: يا أبا ذر، أحكم السفينة فإن البحر عميق، وخفف الحمل فإن العقبة كؤوب، وأكثر الزاد فإن السفر طويل، وأخلص العمل فإن الناقد قصير. السلام عليكم.